كيبدا الفيلم ديالنا بواحد البنت كتعيط للبوليس لحقاش عندها في الدار واحد المجرم كيضربها وكيتعدى عليها وبغى يقتلها هي وولدها. بقى هذا القاتل كيتكرفس عليها وقال لها انت اخنز على وجه الارض. هذا المجرم سميتو ادوارد وبدا كيضرب فيها حتى سخفها. من بعد مشى عند الدري الصغير بدا كيغني ليه نعسو وحطوه في بلاصتو. ولكن البوليس وصلوا حدا الدار في الوقيته اللي ادوارد تشعل في الدار العافيه اللي فيها الدري الصغير امه سخفانه. في هذه اللحظه المحقق جيك والمحققه انجي في السانسور بغاو يوصلوا دغيا للقاتل. خليهم دخل السانسور ولكن قدروا يوصلوا للباب نتاع الدار. هرسوا الباب وقدروا يعتقوا الولد الصغير وطاح السقف اللي كانت شاده فيه العافيه على العتبه ديال الباب وتحبسوا لداخل. جيك هرس السرجم وخرج منه وهو يشوف ادوارد هارب من السرجم الاخر. تخبى جيك حتى هبط ادوارد وهرب من الشارع الاخر باش ما يشوفهمش هذا المجرم ويقتلهم. جيك قدر يوصل عند البوليس اللي معاه وعطاهم الدري الصغير وهو يتبع ادوارد وشافو ركب في الطوبيس. جيك وقف الطوبيس وطلع يقلبو وهو يبان ليه هذا المجرم. هبط الشيفور وسد الطوبيس ولكن ادوارد نقز من السرجم وبغى يهرب. تبعوا جيك على فتيه كانت غتزلعوا واحد الطوموبيل وجبد الفردي وهو يفنش مولاها. جيك حتى هو قدر يضرب ادوارد وجات ليه القرطاسه في يديه. دخل لواحد المبنى لجهه الكراجات ومازال جيك تابعو كيقلب عليه. غادي يركب ادوارد في واحد الطوموبيل مخبي غير يبان ليه جيك وهو يعفط لجهته بالطوموبيل. وبقى جيك هارب قدام الطوموبيل حتى وصل لواحد الكرياج مع التنقيزه مع خونا ادوارد. دخل في الباب كامله وطيحوا للارض. رجع ليه مارشاريه باش يكمل ليه العجينه. باعجوبه قدر جيك يعتق راسو غير سمع الصوت نتاع الطوموبيلات البوليس وهو يعلق. غادي نعرفوا باللي جيك كان دافع الاستقاله ديالو. وانجي قالت لي اجد داك تبعو سيدي ماشي سوقك واش دخل حمار في الاسبوع الفراس. ادوارد 3 سنين هادي وهو كيقتل في العيالات ديال هاد المدينه وحتى البز ديالها. وجاك المسكين ما قدر يوصل حتى شي نتيجه معاه وما كيعرف حتى سميتو. جا عند جيك واحد الضابط سميتو ستان قال لي انا غادي نعاونك باش تشد هاد المجرم. من بعد غادي نرجعوا لادوارد كيتفرج في التلفازه اللي كان جيك مع الصحافه كيقول لهم انا دفعت الاستقاله ديالي وانه هاد القاتل راه واحد الشخص مريض ومختل عقليا وبدا مطلع عليه. ادوارد تعصب وهرس التلفازه. جيك دار واحد الحفله في الدار ديالو مع مرتو مارسي. ادوارد عيط ليه قال ليه انت واحد فاشل اللي 3 سنين وما قدرتي تصور مني والو. تعصب جيك وضرب التليفون مع الارض. غادي تلاقى جيك مع صاحبو الضابط ستان وهنا غادي نعرفوا باللي الاستقاله ديالو كانت غير مصيده للفار. وداه ستان لواحد المختبر سري تابع للامن القومي. قال ليه اللحظه اللي كنا كنديروا التشريح لوحده من الضحايا لقينا واحد الشعره ديال هذا المجرم وقدرنا نوصلوا للدي ان اي ديالو. قال ليه راه استنسخنا واحد بحاله وكيفكر بنفس التفكير ديالو وهكذا غادي يقدروا يوصلوا لهذا المجرم بسهوله. قال لي انا غادي نكون مسؤول على هذه القضيه حتى نقدروا نشدوه وهذه المهمه راها سريه حتى شي حد ما عارف عليها شي حاجه. من بعد هذا المستنسخ غادي يطيح في ازمه قلبيه اللي حاطينه وسط واحد البيضه حتى يكبر وتضطروا يفقسوا ليه البيضه قبل الوقيته باش ما يموتش. حطوا هذا الشبيه في واحد البيت بوحدو وكيتعاملوا معاه بحال شي مومو. كيعلموه يتمشى ويهضر. الدكتور قال لهم راه المخ ديالو ما كاملش بسبب هذه الازمه القلبيه خصو عنايه باش يقدر يرجع الذاكره ديالو كامله اللي توصلكم لهذا المجرم. كيعطيوه الماكله من تحت الباب وشاعلين ليه حصص رياضيه اللي كيتفرج ويدير بحاله وهاد الحركات كلهم لا اراديه وهو ما عارفش اش كيدير. دخل عنده جيك هز ليه الماكله اللي سماه رون وخونا غير شافو نقز فوق الطبله بحال القرد. طلو الماكله وضرب ليه المينوط من اللي ربطو وهو يطلع ليه الدم. هرس الطبله. جيك جبد عليه الفردي ديال الضوء وعطاه ضربه بردو. من بعد خداه وخرجوا من داك المختبر السري. ستان قال ليه خصك تخليه يدخل في الشخصيه ديال المجرم باش يقدر يعرف البلاصه ديال المجرم الحقيقي ونشدوه. ستان صيفط شي وحدين اللي غاديين يراقبوهم. عاقبهم جاك وهرب ليهم ووقف حدا واحد البنايه. حط الطوموبيل وخدا رون ودخل لداخل وجبد الفردي وعطاه لرون. قال ليه ضربني به ولكن خونا ما عرفش اش هاد الحديده. لحقوا عليهم المحققين اللي صيفطهم ستان جابدين الفراده خايفين لا رون يضرب صاحبهم. قال لهم جيك تهدنوا شويه. ملي شافهم رون حطوا الفراده حتى هو دار بحالهم. المحققين قالوا لجيك انت كتعرضوا للخطر اللي عطي ليه الفردي خصك ضروري ترجعوا لبلاصتو. قال لهم هاد الفردي ما فيش القرطاس. شدوا رون باش يرجعوه. هرب ليهم وبدا يتعلق في الحديد كينقز عليهم وقدر يضربهم ويقطع عليهم الحوايج. واحد المحقق خاف منه وتعلق في واحد الهبل ولكن جا قدر يكالميه. داه ومشى لواحد الدار وهاد الدار كانت ديال وحده من الضحايا ديال ادوارد. هاد المراه سمساره قال لها راني بغيت نشري هاد الدار. اللي كانت خايفه من تصرفات رون قال لها ما تخافيش هاد خونا راه غيبوها لي. غير دخلوا للدار رجع لأقل الخدمه ديالو وهو يتفكر النهار اللي هجم فيه هنا عاق به جيك. جرو داه للطواليت حاشاكم البلاصه اللي تقتلت فيها ديك السيده. قدروني يتفكر الواقعه كامله من اللي ضربها مع الحيط وشعل العافيه وحتى العساس اللي كان تماك وخرج من الباب
الباب اللوراني ووقف قدام الدار ومازال جيك غادي من موراه. وهنا البلان ديالهم صدق. من بعد ادوارد غادي يشوف واحد خيتي وهي كتغوت على ولدها وكتضربو، غادي يتفكر مو ملي كانت كترد ليه ظهرو رطب من كرشو. رجع جيك للدار ومازال معاه رون. هذا داني ولد جيك بقى كيلعب معاه وبقى رون جاري معاهم. داه جيك وحطو في الكوزينه وربطو. مرتو ملي شافت هذا البلان طلع ليها الدم حيت مدخل ليها قتال للدار. قال لها ما غاديش نقدر نديه للكوميساريه ولا نخليه بوحدو. هبط داني عند رون وهو يريتو كياكل من الماكله ديال الكلب. عطاه داني الماكله ديالو وبدا كيلعب معاه. وجيك سمع صوت ولدو كيغوت. هبطو كيتجاراو هو ومراتو، تلاقاو مع الدري مبليسي. شدو جيك وبقى عليه هاك بالك. قال لهم داني اودي راه غير الكلب اللي عندني ماشي رون اللي ضربني. جيك ندم لحقاش تسرع وداه ردو لستان. قال لي هاد البلان ما صادقش وما بغاش يقول ليه راني ديتو لواحد الدار وتفكر كلشي. ستان رد فيه الغلط لحقاش خلاه يضرب المحققين اللي كانوا حاضينهم وقال ليه وجاي ترجعوا ليا حتى ديتيه للدار ديال الضحيه وعاود ليك كلشي. جيك عرف بلي ستان حاضيه وحاط ليه جي بي اس. من بعد غادي يمشيو للدار نتاع الام ديال جيك، حيد ليه حوايجو قلبوا باش يعرف جي بي اس فين كاين. دخلات مو قالت ليه لاش محيد للسيد حوايجو خدام تلمس ليه، واخا يكون مجرم راه ما خاصكش دير ليه هكا. جيك ضربو ندم ورجع لعند رون عطاه كاس شاوناس وهو يتفكر نهار ادوارد ومو قتلو باه وهو كان باغي يهرب من الدار ولاح المونيكا ديالو، ولكن شداتو مو قبل ما يخرج. سدات عليه في واحد البيت وشعلات العافيه في الدار وهربات، ولكن شاءت الاقدار طيح الشتا وتطفي العافيه وقدر يخرج ويهرب. وهنايا غادي نعرفوا السبب اللي كيخلي ادوارد يقتل الامهات وولادهم. غادي نرجعوا لادوارد شد واحد السيده اللي كان شافها واحد الخطره كتضرب في ولدها وسميتها جيني. بغى يبطنها ولكن جاو واحد الجوج بغاو يعتقوها شبعهم عصا. وجيني هربات ودخلت لواحد المطعم وتبعها وضرب دوك الناس اللي خدامين تماك وقدر يشدها. جيك غادي يديرون ويمشي عند انجي وبقاو كيصوروا حطوها في الاورديناتور. داروا بحث وخرجت لهم التصويره ديال ادوارد وعرفوا فين ساكن. شاف الرئيس ديالو جاي وهو يخرج قبل ما يعاقبيه. ملي دخل الرئيس للمكتب شاف التصويره ديال ادوارد. جيك وصل حدا الدار ديال ادوارد وربط رون في الطوموبيل وطلع للبارتما ديال ادوارد. في الوقيته اللي تبعاتو انجي ودخلوا كاملين للدار ولقاو التصويره ديال الضحيه اللي غادي تموت معلقه في الحيط وبقاو يقلبوا في دوك التصاور كاملين. في هذه الوقيته عرف رون باللي هذه الدار ديال ادوارد وعرف باللي غادي يدير لهم شي قالب. هرس ديك الحديده اللي رابطينو فيها وطلع عندهم للفوق. ادوارد حط لهم كاميرا في الدار باش يعرف شنو كيديروا تما وملصقها مع قنبله. رون بدا كيقول جاك خرج دغيا وهي تفرقع ديك القنبله وهو يشوفهم ادوارد ملي تفرقعات القنبله. شويه وكيبان ليه رون خرج شدو العجب للشبه اللي بيناتهم. غير قشعوا رون وبقى تابعو حتى وصل ليه ادوارد. شد رون وهو يضربو. مول المطعم عيط البوليس هرس عليه الشطابه وهرس ليه حتى التليفون وهو يسول رون شكون انت، ولكن ما عرفش باش يجاوب. ورجع كيشرمط فيه وهو يجي مول المطعم هز برا وبغى يدخل في المعمعه، ولكن ادوارد قدر يفنشو بالفردي ورجع لرون سخفو حتى هو. جاك فاق من الصدمه نتاع الانفجار. اول حاجه دارها قلب على رون ما لقاش، مشى يقلب عليه في الشارع ما لقاش. وانجي صحاب هارون هو المجرم اللي كان مع جاك. شويه جاهم اتصال في الصونفي باللي ضرب القرطاس قريب في شي مطعم وشدوه عند المطعم. غادي يلقاو الخدام واقف في الباب. قال لهم واحد جوج توام كانوا ضاربين واحد فيهم في النشم والمطعم. ادوارد ركب في الطوموبيل وهرب بغا يتبعوا رون ولكن ما قدرش وبقى خونا هامل في الشارع. ادوارد عيط لجاك كيسولو على هذا اللي كيشبه ليه ما بغى يقول ليه والو وعرف باللي ما كاينش معاه. عيط جاك لستان ما قدرش يقول ليه راه رون تلف ليا. قال ليه فين راكم دابا نجي عندكم وهو يقول ليه ملي حط جي بي اس فيه تبانا. ستان فتح الجي بي اس وعرف بلاسترون بخطه زوينه قدر يعرف جاك بلاسترون بلا ما يعرف خونا باللي هرب ليهم. رون تعرف على هاد البنت اللي سميتها هوكر وهجمت عليهم واحد العصابه وضربوا ليه الصديقه ديالو وطلع ليه الدم وهو يعطيهم علاش كيقلبوا لحقاش بغاها وحتى هي طاحت فيه. وصل عندهم جاك وشدو. قالت ليه هوكر خليني نشوفك مره اخرى وغادي يوريه جاك التصاور تاع الضحايا اللي قتلهم ادوارد باش يقدر يتفكر شي حاجه. ما جا في بالو غير الاغنيه اللي كان كيغنيها للدراري الصغار اللي كان كيقتل مواتهم. جاك وراه الصوره ديال الضحيه جديده ولكن ما قدرش يعرف بلاصتها. من بعد جاك ولا كيتعامل مع رون مزيان بحال شي وليد صغير وعطاه عاوتاني الصوره وهو يرسم على الجاجه نتاع الطوموبيل واحد البلاصه اللي هي فندق في المدينه.
تحركوا لذاك لوتيل وحارس الامن اللي تماك ما بغاش يخليهم يدخلوا، ولكن جيك زرب عليه في الوقيته اللي هما في الساسور الجرس نتاع العافيه سرسر وعرف باللي ختنا مات. وصلوا للبيت اللي شاخده فيه العافيه لقاو السيده مقطعه ومحطوطه في الطواليت حاشاكم. هبطوا للخزين ديال لوتيل، جيك دخل البيت ديال هذا الخزين سد عليه رون وهو يحل بخرار وهبط عند ادوارد اللي كان كيتسناه. وهنا عرف باللي البوليس هما صحاب هاد الفعله باش يقدروا يشدوه. بغى ادوارد يدخل ليه في راسو وقال ليه انا خوك. جيك بغى يقتلني قال ليه صفيها ليه قبل ما يصفيها ليه. جيك قدر يحل الباب وهبط عندهم جبد الفردي وتير على ادوارد، ولكن قدر يهرب ليه وتشاد رونو جيك ولكن ما عجبوش الحال. في الوقيته اللي جيك جالس في الدار صونا ليه ادوارد قال ليه راني شايفكم وهو يطفي الضو دغيا باش ما يصيدهمش، وقال ليه الا بغيتي تعرف الضحيه الجديده سول رون. وملي سول رون قال ليه انت اللي غادي تموت. وجيك شد رون ربطوه باش ما يقتلوش وهو ناعس. غادي نرجعوا لادوارد ونعرفوا بلي الام ديالو مازال عايشه وكاينه في السبيطار اللي سميتها لوك. بقى كيوريها التصاور ديال الضحيه اللي قتلها وقال لها انت هي السبب في هذا الشيء اللي انا فيه. رون قال جيك باللي ادوارد غادي يقتل الوالده ديالو. بعدها انجي صونات لجيك قالت ليه ادوارد ملي كان صغير مو قتلات باه وحبساتو في بيتو شعلت العافيه في الدار كامله، كل ما كانت الشتا اللي طفات العافيه كنت تشوى. البوليس سجلوه باللي مات وهو ما لقاوش الجثه ديالو، وقالت ليه راه هرب من الدار قبل ما يجيو البوليس. جيك غادي يمشي للسبيطار، الفاميليا غادي يصحابها رون هو ادوارد. قالت ليه الوالده ديالك راها مات وعطاتو واحد الصندوق فيه اللعاب ديالو وهبطوا باش يعرفوا باللي هذه هي لو. شويه ورون بدا كيدمع وبقى فيه الحال بزاف ويدخل عليهم ادوارد اللي كان شد الفاميليا قال جيك لوح الفردي باش ما نصفيها لهاش وضرب الفاميليا سخفها وشد جيك شبع عصا وعطاه جنويه رون قال لي فنش ليا هاد الكلب، ولكن ما بغاش. قال لي انت انسان ماشي مزيان لحقاش قتلتي الوالده ديالك. ادوارد طلع عليه الدم وبقى كيغربل في الجثه ديال الوالده ديالو. جيك دفع به الباياس ورون شد ليه يدو اللي فيها الفردي. ادوارد خشى ليه الجنويه في الكتف ديالو. جيك طيح ليه الفردي وورك على جرس الانذار. ادوارد ضربو وهرب للكراج وتبعوه جيك. روني خدا الفردي وتبعوهم حتى هو. ادوارد ركب في لومبيلونس تعلق مع جيك وبغى ادوارد يلصقو مع الحيط ويضرب في الطوموبيلات باش يطيحوا، وقدر جيك يدخل عنده وهو يقجو بالسمطه والطوموبيل غاديه. غير شافها جيك ما مسلكاش وهو يتلاح منها وتكركبات مع الدروج. جيك ما لقاهش في وسط الطوموبيل ملي بدا كيقلب عليه. في لحظه عطاه بونيه به بالجاجه وسخف وهو يحطو في الشوايه دقه دقه، ولكن قدر روني يلحقو قبل ما يردو كتلات. ادوارد طيح الفردي لرون وبدا كيبطبط فيه، ولكن رون بدا كيقرا الافكار ديالو ويتلقى ليه الضرابي كاملين وتقلب عليه صباط حتى قدر يطيحو حط عليه رجل فوق الرقبه ديالو، ولكن ما بغاش يقتلو ومشى يشوف جيك كيبقى. وغفلو ادوارد بواحد البار الراس جابو سيسدوس. جيك شد الفردي وبدا كيغربل فيه وداك الكليماتيزور اللي طاح دار سيركوي وشخدات عافيه في البلاصه كامله. جيك دارون باش يخرجوا ولكن غير وصلوا للباب رجع رون وسد عليه الباب وهو يتفرقع كلشي. جاو البوليس وستام بدا كيشكر جيك على الشجاعه ديالو وهذا الموقف البطولي، ولكن جيك طال عليه الدم لحقاش رون مات وقدم ليه الاستقاله ومشى في حاله. ومن بعد جيك غادي يكون كيلعب مع ولده في الدار وهو يشوف واحد الراجل كيحط شي حاجه في الصندوق البريد ديال الدار ديالو. خرج يشوف لقى اللعاب اللي كان خداهم رون ملي مات الام تاع ادوارد في السبيطار، وهنا غادي نعرفوا باللي رون مازال عايش. عجبوه الحال بزاف وفرح، وفي الاخير غادي يمشي رون عند هوكر وغادي يتزوجوا، وبهكذا غادي يكون الفيلم ديالنا. سلام.